أمثال 25 دي كمان أمثال تليمين اللي نقلها رجالة حزقية ملك يهوذا. مجد الله ستر موضوع ومجد الملوك فحص موضوع. السماء للعلو والأرض للعمق وقلوب الملوك ما تتحس. شيل الزغل من الفضة فيخرج إناء للصايغ. شيل الشرير من قدام الملك فيثبت الكرسي بتاعه بالعدل. ما تفتخرش قدام الملك وما توقفش في مكان العظمة لأنه أحسن لك يتقلك. اترفع لهنا من انك تنزل في محضر الرئيس اللي شفيته عنيك. ما تخرجش عشان خصام بسرعة لحسن ما تعملش حاجة في الآخر. لو كسفك قريبك خصامك تخصمه مع قريبك وما تبحش بسر غيرك لحسن يعيرك اللي بيسمع فما تروحش الفضيحة بتاعتك. تفاحات ذهب في مجوهرات فضة كلمة متقالت محللها. قرط ذهب وجواهر ذهب إبريز. الحكيم اللي يوضح ودن سمع زي برد التلج في يوم الحصاد. الرسول الأمين اللي بعتوه لأنه يرد نفس السادة بتوعه. سحاب وريح من غير مطر. الراجل اللي بيهلل على عطية كذب بطولة النفس يقتنع رئيس ولسان رقيق يكسر ضلع. لقيت عسل كل كفايتك لحسن تجمع منه فترجعه. خلي رجلك عزيزة ببيت قريبك لحسن يمل منك فيكرهك. عطية ضرب وسيف وسهم حامي. الراجل اللي يجاوب قريبه بشهادة زور. سن مكسورة ورجل مخلعة اللي يتكل على خاين في يوم الضيق. زي شد التوب في يوم البرد. زي خل على ملح نطرون اللي يغني أغاني لقلب كئيب. لو جاع عدوك فأكله عيش ولو عطش فاسقيه مية لأن فحم مولع انت بتحط على راسه والرب يجزيك. ريح الشمال بتشيل المطر وستر اللسان وش مكشر. السكن في زاوية سطح أحسن من ست مخصمة في بيت مشترك. مية بردة لنفس عطشانة. الخبر كويس من أرض بعيدة. عين متكدرة وينبوع بايظ. الصالح اللي يوطي قدام الشرير. أكل عسل كتير مش كويس وطلب الناس مجد نفسهم تقيل. مدينة مهدومة من غير سور. الراجل اللي ملوش سلطان على روحه.